أبدأ بعرفكم على الطيور الجديدة. عندكم هذا أول واحد الزبيري، علاق كل مرة وفحم. وعندكم هذا ثاني واحد إيراني، وهاي لوثر. وعندكم الإيراني الآخر، شفتكم إياه بأول مقطع. وعندكم هذا الزبيري، أنا مسكته وتر. وعندكم هذا، مستغرب عن نوعيته، عالم يقولوا لي غرزي وعالم يقولوا لي زبيري. قولوا لي شنو هو نوعيته بالتعريف. عندكم هذا الإيراني الآخر، أنثى مع الزبيري، هذا الزبيري.